حنا الواقعة ديال بوزنيقة لن نجزم فيها، لا. عندي أدلة، عندي أدلة على أنني هنا ما كنوقعش حالات ديال زنا. فاش دخلوا عليهم الناس لقاو السيدة لابسة حوايجها والسيد لابس حوايجو وجالسين في الصالة، ما جالسينش في غرفة النوم. وهادشي اللي درنا حتى حنا راه باللي لا انا ماشي لكم نتوما. شوف سي محسن، انت موجه لي كاميرا اوكي، ولكن ما كندويش معاك انت. انا اتحدث الى المشاهدين والمتتبعين، حيت كاين اللي غيدخل عندك في كومونتير وبقله حياء غادي يكتب لك ما انت اش دخلك في هذا يا سيدي راه امنا بتقريبا. كاين اللي غيقول لك اش كيديروا في هاد الدار. انا محسن عاود نكرر، اتحدث الى المشاهد. انا خلي الاسئله بغيت تسولني سولني. انا قلت لك المشاهد كي غيكتب لك في التعليق سميتو داكشي راه عند القضاء وقضاء كيقلد، اي انا راه معاك. انا اتحدث من باب العبره، اتحدث من باب الحدث ومسببات الحدث وما يترتب على الاحداث بحال ما هو. هذه الواقعه هذه هي واقعه مؤلمه مره، لا للمجتمع المغربي ولا للمجتمع الشرقي، المجتمع المحافظ، المجتمع الذي يؤمن بدستوره وما جاء في الدستور، وهو ديننا هو دين الإسلام، ودين الإسلام شريعته الإسلام ويحكمه دستوره القرآن، وكذلك ما جاء به الرسول. والرسول صلى الله عليه وسلم اش قال؟ كل ما اختلى رجل وامرأة إلا وكان الشيطان ثالثهما، الشيء الذي لم يقبله السيد وزير العدل، وخرج كيستهزأ بالحديث تفاهات. هاد الواقعة ديال بوزنيقة تفاهات دابا. الواقع اللي وقعوا ديال لي زوطيل كاين اللي تحاكم علاش؟ واحد ما خديتيش وثائق ديال الاثبات على ان هناك علاقه شرعيه. الوقائع اللي وقعت في ديال التدليك وديال كذا، شنو اسبابها؟ تصريحات كالسيد الوزير. السيد الوزير المحترم المسؤول، كلامكم مسؤول على وزاره ومسؤول على التشريع، ترك في اللجنه ديال التشريع. كيف يعقل على انك تقول العلاقات الرضائيه مباحه خصنا نقنوها؟ اش غتقول للمغاربه في هذه الواقعه ديال دابا؟ انا شوف، انا تمنيتكم ما تجيوش تسولوني انا كما شفت بعض التعاليق، سولونيش انا. هاد الواقعه هادي سولوا على وزير العدل، هو يقول لنا شنو هو، اش بان ليه في هاد الشيء، يقارن كلامه وتصريحاته مع. انا لا اهاجم السيد الوزير، وانما انا اتفاعل مع تصريحاته، اتفاعل مع توجهاته، اتفاعل مع حداثته التي اراها فسادا. ديك الحداثه ديالو وهذه الليبراليه ديالته في المجتمع المغربي وانا شخصيا اراها فساد، اراها تشجيع للزنا، تشجيع على تقول الجمعيات لا ما تتابعوش الفاسدين، هو فساد اداري. ومنين تخرج تقول واحد شاد الفيسبوك وكيدوي على الغلاء ويدوي على تشجع على الفساد الاقتصادي والاجتماعي، مال الفيسبوك اش دار؟ اي كاين، انا معك متفق معك، كاينين الناس اللي فمهم خاسر، جيبها فمه وقول تابع هذاك، ولكن منين تلقى واحد كيسيب لك واحد الجريمه او كيسيب لك واحد الفساد، لماذا تحاربه؟ بالعكس، هذا كتمشي لعنده تاخذ من عنده. حادثه بوزنيقه وحسب ما روي لنا وحسب المعطيات اللي عندنا، رجل وامراه مختليان، الحديث واضح لا نقاش، زله اخلاقيه لا نقاش فيها. اذا ثبتت على ان هذوك الناس مشاو برجليهم ودخلوا تما، تكون فعل فاعل. شكون قال لي انا؟ نزيدك مول الشقه، ربما هذه تكون في راسكم، على انه قال بان الهالك او السيد اللي توفى تما مولف كيجي لعنده هو وليداته. ولكن السؤال،
باش عرفتي هو وليداتو واش كيجيو معاهم البيبي الدراري الصغار، يقدر يجي غير هو وحده ويقول لك هذه راه مرتي. واش طالعتي على عقد الزواج؟ ها السي وزير العدل، ها لي زوطيل ما ياخذوش الوثيقه ديال عقد الزواج، على فضيحه اجتماعيه قداش دابا ولات، ولو ان ما كاين فيها والو. حتى الساعه كنقول انا ما كاينش الزينه. علاش؟ لان الوضع فاش لقاو الناس ماشي يعني اللباس ديالو اللباس ديالهم ماشي في غرفه نوم. لكن هناك فرضيات اخرى، الجثات تحلوا. الجثه ديال السيده اللي بدايه التحلل. بدايه التحلل واش بيني وبينك دخلوا مع 3 ولا مع 4 ديال الصباح، لقاوهم مع 2 ولا مع 3 ميتين، غتكون تحللت الجثه. يعني كاين قبل كاين بزاف ديال الفرضيات. ويمكن قبل منها كانت وقعت العلاقه الحميميه، وكانوا جالسين ديك الساعه غير كياكلوا لابسين حوايجهم جالسين كياكلوا، حيت ما يمكنش الانسان يجلس ياكل وهو عريان. شي واخا كتكون كاع علاقه ديال فساد وزينه وكيكون واحد شويه ديال الاستحياء، يعني يقدر يستحي ويلبس شي حاجه عليه. هذا فرضا، انا لا اجزم. مساله كاينه عند الضابطه القضائيه ديال الدرك ديال بوزنيقه، سريه بوزنيقه، تحيه ليهم، كيقوموا بالواجب ديالهم. النيابه العامه قائمه بالواجب ديالها. الجميع المتداخلين في هذا البحث وفي هذا النزيله قائمين بشغلهم. انا لا اتدخل في البحث، وانا فقط احلل للعبره. السيد الوزير سبق ليه وقال لهم ودي المراه والراجل اللي جاو غيباتوا في لوطيل ما طلبش ليها عقد الزواج. شنو البديل اللي درتي انت باش يثبت لنا ان هناك علاقه شرعيه؟ درتيها في لاكارت ناسيونال ديال الزوج وديال الزوجه، ديال الرجل وديال المراه، باش نعرفوا بلي هذه راه زوجة هذا وهذا زوج هذه. ما درتيهاش. باقي انت كتجي للسقف، كتبغي تصاوب من التحت. اعطي بديل، اعطي بدائل. هذا من عرفه، هذا نقاش، هذا حوار بيني وبين السيد الوزير فيما يتعلق بهذه المساله ديال انك تمشي للوطيل وما تطلبش اي امراه تمنع على انها تدخل لوطيل وهي مقيمه في هذيك المدينه. هذيك انا معاه، من عرفت جرى عليها الراجل ولا شي حاجه، شي بعدا اللوطيل تستر راسها لا غدي ودير الاجراءات ديالها. هذا اشكال، انا معاه. ولكن باش تقول امراه وراجل جايين داخلين اللوطيل وما يقدموش وثيقه تدل على ان علاقتهم شرعيه، يعني هو قاعد زواج، الناس اللي راه كتشجع على الفساد وعلى الزينه، على اننا نولدوا اللقطاء، على اننا نشجعوا على الخيانه الزوجيه. وباش عرفنا هذيك السيده مزوجه ولا هذاك السيد مزوج بهذاك العقد. علاش دار ذاك العقد اصلا السيد الوزير؟ من غيولي هو امر شخصي، واذا ذكرتي راه امور شخصيه، راه فيها تاريخ الزياد ديالي وفيها المكان فين تزت وفيها كذا وفيها سميت با وسميت امي، امور شخصيه ما نوريها حتى واحد. علاش غنعطيها؟ علاش تطلبها لي انت في الاداره؟ بالك قاعد الزواج، هو اللي بالك راه امور شخصيه. ما ليناش نجيو للعلاقات الرضائيه. العلاقات الرضائيه لم تحدد. تقدر تكون امراه متزوجه حبات واحد زوفري بغاتو، هي باقا متزوجه، هي علاقه رضائيه، تمشي دير معها علاقه. علاش؟ حيت بغاتو. قلتيها انت السيد الوزير، ما شرحتيهاش انت مع العلاقات الرضائيه وباقي داك الشيء مسجل. التاريخ يسجل على ماذا تشجع؟ على فساد الاخلاق ديال المجتمع. شوف هاد الواقعه ديال بوزنيقه، شوف مع العلم على انني كنقول راه وقعت في ايمنتانوت، وقعت في مراكش، وقعت في جديده، وقعت في مكناس، وقعت في فاس، وقعت في الدار البيضاء، وقعت في طنجه، وقعت في تطوان، وقعت في الدشوره، العربيات وقعتش. هذه تسلط عليها الضوء، كون ان السيده في ترودانت والسيد في سلا. هنا شويه كتولي الامور يعني كتخربق، الافكار كيتراكموا في هذه الحالات. ممكن انه يكون مواقع التواصل هما سبب تتلاقاو،
ممكن الفرضيه الاخرى اللي قلنا تصفيه حسابات وصلت تما. شوف انا لا اتدخل في التحقيق ولا في الابحاث ولا حتى شي حاجه من هادشي، ولكن الواقعه ديال بوزنيقه انا واخدها واعوذ بالله من قلت انا من اجل العبره ومناقشه السيد وزير العدل. بخصوص القضيه ديال العبره، بزاف ديال الانتقادات كانت في هذه الواقعه هذه، فيهم اللي تكلم على هذا السيد بالسوء، وكذلك السيد كذلك مثال هذا الموظف بالسوء على حدود الساعه. كما قلنا ما عندناش تفاصيل وشنو النوع ديال العلاقه اللي كتجمع الناس، واخا هي بمدينه بعيده وفي مدينه اخرى وتلاقاو في مدينه اللي هي بوزنيقه، ولكن كما كان الحال ما يمكنش تحكم على النوعيه ديال العلاقه هي اللي المجتمع ما كيرحمش، الاسره ما يحسن لها. كمثال ديال هاد الزوجه هذه اللي فصله، ولا هاد الزوج اللي في قرب زيهم الزوج اللي فصله الزوج اللي فصله، ولا لا بالنسبه للزوجه ديال هاد الزوجه ديال الضحيه ديال الهالك. وكذلك مثال لهاد الزوج اللي في تارودان كيف غيكون النفسيه ديالو وسط العائله ولا وسط الابناء ديالو الا كان عندهم ابناء. هنا فين كان دائما انا كنقول الله اعلم بعلامه الحق. هذه بالنسبه لي انا ما غاديش ندخل في واحد اخر اشنو قال. علاش؟ لان قالك لا يؤخذ المرء بناصيه اخيه. انا ماشي شغلي في هذاك الشيء اللي قال، كل واحد يلزم بما قال. انا بالنسبه لي التعليقات اشمئز لها، لبعض التعليقات انني اشمئز لها. كاين اللي غيدخل وتادا وعداوي على اي حاجه. حنا كنهضروا على العبره. الا جيت انا ما ندويش والاخر ما يدويش والاخر ما يدويش والاخر ما يدويش، راه غنعيشوا في مجتمع زيزون. مجتمع شوف الدين نصيحه، ومن لا يقبل النصيحه فلا دين له. باش نفضيوها. وانا لست فقيه، انا عاود نكررها باش ما يجيش شي واحد يعلق لي يقول له وليتي فقيه. انا لست فقيه، انا فقط تعلمت ما علموني اياه فقط. وجالسنا ناس فقهاء في الدين، جالسنا ناس كيعرفوا في الشريعه، ناس كيعرفوا في التفسير، ناس كيعرفوا بزاف الامور ديال الدين. انا الزم اي شخص كيكتب تعليقات فاسده وخايبه فله اثمها وله وزرها، وكل واحد يتحمل الاثم والوزر ديالو. شغلو هذاك. اقول راه كم من كلمه يلقي بها المرء ولا يرد لها بالا تهوي به 70 خريفا في جهنم. هذا حديث ديال الرسول. انا ماشي وزير العدل واش غادي ننفي احاديث الرسول بحال اللي دار هو. انا ندور اي كلمه غنقولها انه غنعطيك بها العبره، ما نعطيكش بها خلاصه ديال الواقعه شنو وقع فيها وكذا وهذه وكانوا ضاطا مقصرين. لا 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 اخي، لا شعناني بهذا الشيء. ماشي شغلي، ما كنحكم على حد وما كنستبصرش. انا ماشي مستبصر نقول شنو وقع ولا شنو. لا داك الشيء راه كاينه جهات مختصه تقوم بواجبها كما ينبغي، والحجه داك الشيء غادي يبان في الاخر. اما باش ناخذوها كعبره فهذا شيء محمود. العبره فيه ياك خرج لكم وزير العدل وقال لكم العلاقات الرضائيه، ها الجواب. قال لكم على ان الاوتيلات ما خصهمش يبقاو يطلبوا عقود ديال الزواج، ها الخبار. قال على ان كل ما اختلى رجل بامراه الا وكان الشيطان ثالثهما من تفاهه. ها هي. اين يكمن الشيطان هنا؟ هما دوك التعليقات. تعرف ما عرفتش شنو كان طاري بين هذوك الناس، شنو هو السبب اللي جمعهم تما، شنو هو السبب اللي لقاهم تما. دائما كنقول الله اعلم بعلامه الحق، وكل واحد والمنظور ديالو. كل واحد شوف. انا دابا غادي نكتب لك من عندي، انا غنكتب لك 6، انت غتقراها 9. انت من جيتك قريتيها 9 نتوما بيناتكم، انا مالي. شوف انت شنو قريتي، شوف انت كيفاش قريتيها كيفاش فسرتيها. انا ما غاديش ندخل تفسيرك انت، ولكن باش ناخذ عبره ممكن ان نناقشها. وباش نناقش السيد وزير العدل ولي الجرأة على ان نناقشوا بهذه المساله هذه، هي انه كان مخطئا وملزوم بخطئه وعليه وزره وعليه اثمه. انت ملي كتكذب لي الاحاديث ديال الرسول انا كذبوا، ما يجيش تقول لا ما قصدتش هكاك، لا قصدتي، قلتي تفاهه.
قلتي تافه، مثلا غنجيب لك واحد الخبر تقول لي لا خبر تافه، يعني خبر كاذب. انا حديث ديال الرسول هذا صلى الله عليه وسلم، جيتي انت وقلتي لي تافه، وانا الله سبحانه وتعالى في القران قال لي وما اتاكم به الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا، وحتى هو تافه، حاشا لله. العبره شوف، ان الله يمهل ولا يهمل، كيجيب لك العبر كل خطره كيخرج بشي حاجه ماشي هي هذيك، الا وكتبان واحد العبره كتقول لك لا ها فين كاينه. قالوا على ان مجتمع غير، هضر هو على المجتمع المدني، كنهضر على الجمعيات وعلى ما عندهمش حق على قبل شنو المحاكم شنو فيها؟ شكون اللي كاين في المحاكم؟ ياك غير البرلمانيين ورؤساء ديال الجماعات ورؤساء ديال العمالات والاقاليم، كارثه عظمى. رؤساء الجهات كارثه عظمى، فيها المخدرات، فيها تبييض الاموال، فيها هذا السرقه ديال الاموال العامه، فيها ها شنو نتبعو حنا هذاك اللي يخون فوطه من المنشر. مول الفوطه مول المنشر تنزل عليه صحموش، سوف نتشدد. تشدد اخويا، تشدد شداد بن معاذ ولا شو كيسميو، حشومه كاع باش نوصلوا لهاد الحاله هادي. واقعة بوزنيقه واقعة لا يعلم خباياها الا الله سبحانه وتعالى، ولكن مجمل الوضوح اللي واضح هو ان التسيب ما يسمى بهذه السياحه الداخليه، السياحه الغير منظمه والغير مشكله. احنا حتى في لي زوطير لقاو اللي يعجبك حد، حتى هذوك لي سبا لقاو فيهم اللي يعجبك حد. هذا تسيب، هذا يسمى بتسيب. قله الرقابه بالدرجه الاولى، وانا لا اتحدث عن الرقابه الامنيه، ولكن كاين الرقابه الضمير المهني، هذا هو الاول. المسؤول في الفندق واش عنده ضمير مهني وخدام به؟ واش كيامن بالرزق هو الله باش يتفتحها على الغربي اللي كان؟ المهم اني ندخل الروسيطه وتامن بما جاء به وزير العدل، ما طلبهاش الورقه ديال ما طلبوهاش. ها الكوارث كتوقع. زيدك فساد ديال المجتمع فين غيكمل؟ فين؟ ملي غتوقع ديك العلاقه غير الشرعيه. حتى في المدونات ما عندناش حتى باش غادي نحميو هذوك اللقطاء، ما عندناش. هما كاينين عادات منهم ما عندهم لا عقود زديات، لا حاله مدنيه، لا والو، لا ثبوت زوجيه، لا والو. اش كنخلقوا في هذا المجتمع المغربي؟ كنخلقوا مجتمع فاسد. والفساد هنا لا يعني السرقه فقط وكذا، لا، حتى وجود ان عندك ناس ما عندهمش وثائق، ما عندهمش ما غيجيبوا هذه الوثائق اصلا. ليست هناك قوانين مسننه من اجل حمايتهم باش يكون عندهم وثائق. ما يورثوا ما يديروا والو، هياش. وتجي انت وتقول لهم العلاقات الرضائيه خاصها تكون. سي دريس، رساله اخيره قبل ما نختموا هذا البث المباشر. رساله قصيره أخيرا. ما حدث بالبوسنيقة للعبرة فقط ولمواجهة من يدعون العدل وهم يفسدون في الأرض وما جاء به الله في قرآنه من سلطان. واكيد قبل الختم نتمنوا لهذا الاستاذ والموظف الرحمه والمغفره، الله يصبر الاهالي ديالهم في انتظار اكيد تقرير الطب الشرعي اللي اكيد غيكشف كل التفاصيل ديال الواقعه، وغيبان واش مشكل الوفاه